نرجعوا لكم في محاربة جديدة. بعد ما كلا حمدي على راسه وقعد يستنشق في ريحة البص، المفرخ الاخرين تزلزلوا. اما اليوم عنا عركة جديدة مع واحد اقل ما يقال عليه انه يخوف. Holy shit my nigga، ماشي في بالكم اللي انا السهل يا son of a bitch. وينك يا حمدي؟ ملا ريحة شميتها دي ما زالت التوا واحلة في خشمي. زعما نمشي نعمل قهوة ما بين الاخرين تعاركوا باستا ويقدروا روحهم. يا بات عليا حمدي، وينك يا هامل؟ خلينا ما نطولوش على خاطر عندي ما نعمل. Man shut your bitch ass up، باش تندم على الكلام اللي ما قلته. تعرفنيش، حافظ جدول الضرب كله. God damn، كذابة. 5 في 2 قداها. اه شنو؟ Motherfucker، قلت لك 5 في 2 ما قداها. Bien sûr نعرفها يا بهيم. يزح وحني في عملية لا تقرا لا تكتب. خلينا نختصر عليكم اللي صار. فرقيتك كلات ريحة كالعادة، وحمدي كالعادة خلط من بعد ما فات الفوت. ما تنساش ال like، subscribe وتبارتاجي الفيديو باش نتشجع نهبط فيديو في اقرب وقت.